steimer voor de teamshow. Wat is steimer voor de teamshow? פסי. 1000 חיים. רק עם התמונות. طبعا قتلونا جوا في ولا شاب شوفي كل الشباب جوا ميتين ولا حدا تساعد فيهم الله اكبر عليكم شو تستنوا ما خلاش بنت ولا ضربوها الا جوا المسجد القبلي كلياته اتكسر الله اكبر عليكم على همتكم الشباب جوا كلهم دم المصلى كله نازل حبيبتي قاعدين بنصلي وبنصلي وبنقرا انا قاعد والله على الكرسي بكره مهمني مش بضربوا قاعدين كنابل والله ما عندي بكره جتكم بيون على صدري ورم صدري ورم لا وين طلعت الاحباب اخوها كلها دكتوره